اوعى تفكر ان انت كده خلاص ضحكت عليا. انا عمري ما ضحكت عليك يا منى. طب ايه؟ هنتجوز في ميعادنا ولا نفضنا سيره؟ وجالك قلب تقولي نفضها سيره؟ شكلك ما عندكش حاجه تقولها وانا عندي شغل قد كده. سلام. منى انا خبيت عليكي حاجه. حاجه اللي انت خبيتها؟ المركب اتسرقت. مركب اللي اتسرقت؟ ده انا امي لو عرفت تبقى مصيبه. ما انا عشان كده ما قلتلكيش. وانت يعني لما مش هتقولي المشكله هتبقى اتحلت؟ قلت اشوف الالتزامات اللي عليا الاول عشان ما تزنقش قدام امك لحد ما ارجع المركب وهي ما تحسش بحاجه. انا معمول لي عمل. انا اكيد معمول لي عمل ان بشوف الجواز العمر كله. يا ستي باذن الله ما فيش عمل ولا حاجه. ان شاء الله هعرف مكانها وارجعها. ودي هتعرف مكانها ازاي؟ وامتى؟ كمان شهر ولا سنه؟ وانا امي هتقعد صابره كل ده؟ ورحمه اخويا انا مستموت عشان ارجعها. يا منى انا اضطريت اشهد زوره من ساعتها مش عارف انام. شهدت زور على مين؟ ما انا متاكد مين اللي سرقها، عشان كده اضطريت اروح اقول اني شفتها وهي بتسرق. مين دي اللي انت شهدت عليها زور؟ انا مش فاهمه. حنان. حنان مرات اخوك؟ ما كفاش اللي بيطلع لها من ايراد المركب طمعت في الباقي. الفلوس بتعمي. بس حنان ما تعملش كده، انا عارفاها كويس. ما تعرفيش حد غير لما تتشكلي معاه في فلوس. طب والعمل؟ خلاص احنا ما قدمناش غير حل واحد، انا قلته لك قبل كده. مش هتطلعي اوردرات في بيوت يا منى. هو ايه اللي مش هتطلعي اوردرات في بيوت يا منى؟ هي مالها البيوت؟ ما هو شغل زيه زي اللي في المحل. احنا اتكلمنا في الموضوع ده 100 مره وانت عارفه رايي. طب واحنا هنعمل ايه غير كده؟ قدامنا التزامات قد كده عايزين نسدها. امي لو عرفت الجواز هتبوظ. يا ست ان شاء الله هرجع المركب وهنتجوز ومش تحتاجي ساعتها تشتغلي اصلا. طب والحكومه هتعرف تجيبها؟ ان شاء الله هتلاقيها. بعدين انت في الاول والاخر ست، يعني مش هتعرف تروح بالمركب بعيد. يا رب. يا منى. ايوه.